شايفين يا جماعة المطر؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أصحابه أجمعين. اللهم اجعله مطر خير علينا. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شايفين يا جماعة الجو هنا في الرياض؟ شايفين المطر؟ شايفين؟ بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وجالنا جه بقى رعد اهو، وجه مطر شديد ما شاء الله. شايفين بسم الله ما شاء الله المطر؟ السما كلها ميه ما شاء الله. بخاف انا من الرعد قوي، الحاجه الوحيده اللي خاف منها الرعد دي. فجه رعد صعب بصراحه، جه رعد صعب، لان الرعد بيجي معاه المطر الشديد دي، بيجي معاه المطر الشديد دي، بيجي مع الرعد. ربنا يجعله بالخير يا رب، اللهم اجعله بالخير. شايفين الدنيا بتعمل بتسرج وبتقوم بقى الرعد بيجي. ربنا يفادي يا رب كل اللي في الطريق، ربنا يفاديهم يا رب، اللهم فاديهم وكفهم شر الطرق وشر المستخبين من الغيب يا رب، ولادنا ولاد المسلمين اجمعين يا رب. لا ما شاء الله السما كلها ميه. ربنا يرحمنا برحمته يا اولاد، ربنا يرحمنا برحمته. شويه رعد الواحد بيترعب منه.